امين قطعوا له رجلو والزوجة في الشك. الناس ما كتعرف على محمد امين اللي هو الولد ديالي، هو طالب جامعي في كليه العلوم. يعني مانيش عارف، سبحان الله العظيم، شاءت الاقدار، قدر الله ما شاء فعل. ولكن بصراحة خصو محاسبه، كيفاش السيد جاي وطلع له فوق الطرطوره ضربو. وبالنسبة لامين راه معروف عليه هنا كلشي، اي واحد سول على مسألة امين راه معروف عليه الاخلاق، يعني بلا ما نهضروا على الاخلاق ديالو سول عليه كاع الناس، وخدام على راسو، ماشي شي واحد اللي فيه تبرز، يعني خدام على راسو الحمد لله. هو داير طابله، داير كراسة، يعني في المشترى يقرا وفي الصيف راه يخدم. راه داير ادوات، هو واحد صاحبو لان الادوات المدرسية وزعما دايرين باش يستمروا هازين كريدي، غادي يبيعوا شي ويردوا راس المال ويردوا هما اللي هما راس مالهم ويتقاسموا الربح باش يدوروا الحركة. لا حول ولا قوة الا بالله، قدر الله ما شاء فعل. الكروسه هذه الصراحة مانيش عارف، مسكين ملي الذبحة كتجي ثقيلة. حتى البارح متقاتل معايا على خوت الصحاب، شنو هو خصو كروسه، خصو يلقى. هذاك السيد اللي ضرب الولد ديالي ولا اللي امر باش يكون هذا التدخل هذا، راه ما سمح لك لا دنيا لا اخره، والله ما سمح حق ولدي. ها انت شوف، راه ضربه فوق الطروطوار، ماشي هنايا، ماشي فوق الغضون، في الطروطوار. ها انت شوف، والفيديو راه كاين، الفيديو راه كاين موثق. ها الدم ديالي، ها شوف، ها الدم ديالي في راسك، ها هو، هذا الفيديو الاول والفيديو الزوج راه باين. ها فين جروه الدراري في التراب. ها انت، ها انت، ها انت، روح من هنا، روح من هنا، روح من هنا، روح من هنا. ها هو هنايا، يعني تما ضربوه وهنا جروه الداري.